اللي ما جرب الخلطة هذه طافه نص عمره. الخلطة عبارة عن toast، peanut butter، رمان، مخلل، وتوسته ثانيه. ادري شنو قاعدين تفكرون فيه، ليش قاعدة تاكل الطرف اللي ما حد يحبه من التوست؟ هذا شكلها حامل وقاعدة تاكل شيء بخاطرها او craving. بس ليش؟ لا، صدق صدق، ليش الحوامل فجاة تصير بخاطرهم اكلات غريبه؟ يمكن عمرهم ما جربوها بحياتهم، بس بوقت الحمال ماكو خلطه غريبة ما تسويها. تخيلوا ان في اسباب علمية ومنطقيه ورا هالموضوع، وانا بختصرهم بثلاث احتمالات. الاحتمال الاول، الجسم ناقصه هالشيء، بس بدال ما يقول احتاج حديد يقول بخاطري اكل شمندر مع ستيك. الاحتمال الثاني، الحواس كلها تنقلب وقت الحمال، يعني مثلا ريحه ما كنت ابلعها قبل فجاة تصير تعجبني وما ابي اشم غيرها، وطعم كنت احبه يصير اكثر طعم اكرهه بالاكل. الاحتمال الثالث، التغييرات الطبيعية اللي تصير في الجسم، والمخ عشان يواكب هالتغييرات يخلي الحامل تاكل اشياء غريبة وعمرها ما اكلتها، لانه يمكن احتمال تغير مزاجها وتفيدها. فالمره الجاية اذا شفتوا واحدة حامل قاعدة تاكل شيء غريب ومو طبيعي، صدقوني مو هي اللي اختارت هالشيء، هذا بس جسمها قاعد يحاول يغذيها بالاشياء اللي تحتاجها كثر ما يقدر. وعلى طار الاشياء الغريبه، اتوقع ان.